وبركاته. صباح الخير. الآن سنقدم لكم عن الموضوع الإعجاز العلمي. أولا، ما هو تعريف العلمي؟ تعريف العلمي هو وصف الإعجاز هنا بأنه العلمي نسبة إلى العلمي. ففي اللغة العلم هو إدراك الشيء على حقيقته إدراكا جازما، أو إدراك الأشياء على حقائقها، أو صفات ينكشف بها المطلوب انكشافا تاما. والمقصود بالعلم في هذا المقام هو العلم التجريبي. والفرق بينه وبين المعرفة أن العلم يطلق لإدراك الكليات عن دليل، والمعرفة لإدراك الجزئيات. ففي اصطلاحا يوجد ثمانية تعريف. أولا، قال الجرجاني: العلم هو الاعتقاد الجازم المطابق للواقع. This means the belief that confirms the reality. ثم وقال الحكماء: العلم هو حصول صورة الشيء. That means we know about the picture of something. ثالث، وقيل العلم إدراك الشيء على ما هو به، بمعنى understanding about something. ثم وقيل زوال الخفاء من معلوم والجهل نقيضة. وقيل مستغن عن التعريف. وقيل العلم صفة راسخة تدرك بها الكليات والجزئيات. ثم وقيل العلم وصول النفس إلى معنى الشيء. والأخير وقيل عبارة عن إضافة مخصوصة بين العاقل والمعقول. في العام العلم هو a picture of something or an understanding about something. ثم وقيل ما وضح لشيء وهو العلم القصدي أو غلاب، وهو العلم اتفاقي الذي يصير علما لا يوضع واضع، بل بكثره الاستعمال مع الإضافة أو اللازم لشيء بعينه خارجا أو ذهنا، ولم تتناوله السببية. هذا ينقسم إلى القديم وحادث. الأول العلم القديم. العلم القديم هو القائم بذاته عز وجل، ولا يشبه بالعلوم المحدثة للعباد، بمعنى علم الله لا يساوي بعلم الإنسان. ثم والعلم المحدث ينقسم إلى ثلاثة أقسام. الأول بداية هو ما لا يحتاج إلى تقديم مقدمة، كالعلم بوجود نفسه، وإن الكل أعظم من الجزء. ثم الضروري هو ما لا يحتاج إلى تقديم مقدمة، كالعلم بثبوت الصانع وحدوث الأغراض. والأخير الاستدلالي هو الذي يصل بدون نظر وفكر، وقيل هو الذي لا يكون تفصيله مقدورا للعباد. ثم تعريف الإعجاز العلمي. تعريف الإعجاز العلمي في اصطلاح هو إخبار القرآن الكريم أو السنة النبوية بحقيقة أثبتها العلم التجريبي، وثبت عدم إمكانية إدراكها بالوسائل البشرية في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وهذا مما يظهر صدق رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بما أخبر عن ربه. ثم تفسير علمي. تفسير علمي هو الكشف عن معاني الآيات أو الحديث في ضوء ما ترجحت صحته من نظريات العلوم الكونية. ثم مناسبة رسالة الخاتمة للمستويات البشرية مختلفة. ولما ختم الله نبوة بمحمد صلى الله عليه وسلم من له حفظ دينه وعينه بينه خبرة تبقى بين أيدي الناس إلى قيام الساعة، كما في قوله تعالى في سورة الأنعام وسورة النساء. وقد قيل إن هذه الآية نزلت في قوم من اليهود دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى أتباعه وأخبارهم أنهم يعلمون حقيقة نبوة فجاهدوا نبوة وأنكروا معرفته. Rasulullah asked kaum Yahud to follow him, and Rasulullah tell them about the hakikat nubuwah, about his prophet. Walakin kaum Yahud did not follow. ثم قال الخازن عند تفسير هذه الآية لكن الله يشهد لك ما محمد بنبوة بواسطة هذا القرآن الذي عليك. ففي القرآن أنباء نعرف المقصود منها لأن بلسان عربي معين، ولكن حقائقها وكيفيتها لا تتجلى إلا بعد حين، كما قال عز وجل إنه هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. فالخبر بما في الأرض والسماء نبأ عمل في الأرض والسماء. ولقد ظهر القرآن والسنة بأنباء الكون وأسراره، وتفجرت في عصرنا علوم الإنسان باكتشافه المتتالي لآفاق الأرض والسماء. فحين الحين لرؤية الحقائق العلم الذي نزل به الوحي في القرآن والسنة، كما قال الله تعالى سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. So this ayah show the truthful of Quran and the sign of Allah creation. In our time, human knowledge is higher or increasing because many exploration happen, not because the original of human knowledge is high. ثم وقال الشعراوي دليلا على إعجاز ذو العلم في القرآن وإنه سيكتشف العلماء في المستقبل، ويجب أن ننتبه هنا إلى حرف السين في كلمة سنريهم لأن معناه المستقبل، والمستقبل هنا لا ينتهي بل إن عطاؤه مستمر لهذا الجيل والجيل بعده إلى يوم القيامة. وعلمنا الله أن هناك آيات وحقائق سيكشف عنها لكل جيل، ولكن ليس معنى هذا أن نحمل معاني القرآن أكثر مما تحتمل، وإن نتعامل معه على أساس أنه كتاب جاء ينبأنا
بعلوم الدنيا. فالقرآن لم يأتي ليعطينا أسرار علم الهندسة أو علم الفلك أو علم الفضاء إلى آخر هذا، ولكن القرآن يبدأ من أول سورة بعد الفاتحة وهي سورة البقرة، يعني ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين أنه كتاب هدى. ولكن الله سبحانه وتعالى وضع في كتابه الكريم ما يمكن أن نرد به على الذين يحاربون هذا الدين حتى يوم القيامة. This means Quran did not come to give us the secrets of engineering, the secret of space, the secret of science, but the content of Al-Quran, what we can respond to those who are fight with this religion until Kiamat Day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Ashraf bin Muhammad Syafdin. Summa Qawaid Ijazi al-Ilmi wa Dawabituhu. Awalan, ilmullah wa ilmu syamilun muhaitul ladzi la yu'tarihu khata wa la yashubuhu nuqsanu wa ilmu insanu mahdud yuqabilu izdiyadu wa mu'ridu lil qata'. Saniyan, hunaka nususan min al-wahyu qad'iyyah ad-dilalatu kama anna hunaka haqa'iqu ilmiyah kauniyah qad'iyyah. Salisan, في الوحي نصوصا ظنية في دلالتها وفي علم نظرية ظنية في ثبوتها. ثم إن نصوصا الوحي قد نزلت بألفاظ جميعة تحيط بكل المعاني صحيحة في مواضعها التي قد تتبع في ظهورها جيلا بعد جيلا. Means the type of wahyu in general term that cover all the correct meaning of their topic, which will continue to pass from generation to generation. Summa yutadihu al-ma'na wa yaqtamilu tuwafiqu ويستقر تفسير وتتحدد دلالة ألفاظ النصوص بما كشفوا من حقائق علمية. Means, fact of knowledge can determine clear meaning, complete consensus, stable interpretation. ثم إذا وقع التعارض بين دلالة قطعية للنص وبين نظرية علمية رفضت هذه النظرية لأن النص وحي من الذي أحاط بكل شيء علما، وإذا وقع توافق بينهما تقابل النظرية فوجه من أوجه تفسير العلمي. Means, if there is a conflict between dilalatul qat'iyyah and nazariyah ilmi, the theory will not be acceptable, and if there is a deal between them, the theory will be accepted. Summa إذن وقع التعارض بين حقيقة علمية
القطعية وبين حديث الظن في ثبوته فأولو الظن من حديث. ثم ينبغي ألا تفسير القرآن الكريم إلا باليقين الثابت من حقائق العلمية وليس بفروض أو نظرية التي لا تزال مواضع فحصا وتمحيصا. Means Al-Quran need to be sure with truly fact, not by assumptions. ثم لا ينبغي في فهم آية الكونية من القرآن الكريم أن نعادل عن حقيقة إلى مجاز إلى إذن قامت قراءان واضحة التي تمنع من إجراء اللفظ على ظهاره. Means in understanding Ayatul Quran, we should not reveal the truth to the metaphor unless the clear clues that prevent it from being pronounced. نماذج من آية العلمية. أولا ما يتعلق ببدء الكون وخلق السماوات والأرض. Mean what is related to the beginning of the universe. Min ayatun min suratul Fusilat ayatus tis'ah. Saniyan tamashaka bunyanan as-sama wa tamadidu al-kauni wa tawsi'atu mustamiru. Means structure of the sky and the expanse of universe. Fi suratul Az-Zariyat ayatun sab'atu wa arba'un. Salisan khalaqas sama bi khairil amadu wa an jazabiyatu baina akhlaqu fi qata'i. Fi suratul Ar-Ra'd ayatun isnain. Summa karwiyatu al-ar means spherical of world. Fi suratul Az-Zumar ayatun khamsah. Khamsan dahul al-ar means the destruction of earth. Summa al-farqu baina asy-syamsi wal-qamar. Fi suratul Yunus ayatul khamsah. Mawaqi'un nujum al-ajibatu. Fi suratul Al-Waqi'ah ayatul khamsatu was-sab'un. Summa wazifatul jibal al-musabitatu lil-ard wa kaunuha liha bimusabati al-awtadi lil-qiyamati. Suratul Naba ayatun sittah. Misalul ukhra al-ma'ul azabu malihul wa wajiduha mutajawizina biduni ikhtilati aw imtizaju fil bahar wa istaqraju al-lu'lu wal marjan min kullihuma. Ayatu fi surah Al-Furqan ayatun salasata wa khamsun. Summa harakatur riyah wa takunu suhuba wa syahnuha bil matari wa nuzulihi minha. Means the movement of winds, the clouds, and their charging with rain and its descent. Di suratul An-Nur ayatul salasatu wa arba'un. Summa harakatu an-nakhlu da'iyatu wa fawaidatu
وفوائد ومنافع ما يؤخذ منها من عسل means the movement of bee and the benefit of honey. في سورة النحل آية 68 ثم خلق الإنسان من الماء خارج من بين صلب والترائب في سورة الطارق آية 5 ثم كون الجد المركز لإحساس بالألم أو نعم لتجمع أعصاب الحساسة تحته means the skin that feel pain for sensitive nerve gather under it. في سورة القيامة آية 3. وآخرا دور البصمات الإنسان في تحقيق شخصيته وأن عدم التشابه ما بين بصمات الشخصين من بشر وأن دقة صنع تلك البصمات means function of fingerprints that different between people. Surah An-Nisa ayatul 56. فوائد إعجاز العلم أولا أنه يزيد المؤمن إيمانا بأن كتابي من عند الله. ثانيا يقولون إن الدين لم يثبته العلم بعد ومن هنا يأتي إعجاز العلم في القرآن الكريم ملزما لهؤلاء وضاحد شبههم. ثالثا أنه يساعد المسلمين على يسر في طريق العلم الذي قطع فيها أعداء الإسلام أشواطا بالعيدة ومازال المسلمين في بداية الشوط means it help Muslim facilitate the path of knowledge in which the enemies of Islam have made great strides and Muslims are still at the beginning of the break. آخرا أسلوبا وطريقا جديدا من طريق التبشير بالقرآن الكريم بين خير المسلمين والاستمالتهم إلى الإسلام means new method to attract non-Muslim to the Al-Quran. That's all. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.